الو راني عاودت. باكو، البعويد، البرغوث، الطاجين، الباروك، الزيتون، البعر، البركوكس، الخبيز، المشوي، العدس، الفرشيطة، القرنيط، الزنباع، الشبشب، الخيار، الفول، الحمص، المقانق، السنجاب، الهريسة، المرقاز، الشاورما، الهرقمة، الجاكو. يا ولدي نوض الزب. نوض صباح عيان كالعادة بزاف جيعان، direction كوزينة اوتيلا من البعيد تبان، لقيت la boîte فارغة وخويا يقول ما تروحش نيك حشوني يماك. يما تقول لي même يماك تروح تقود. عند مول الحانوت قلت خلاص راهي برات، قلت عمي عمر راهي اوتيلا ب noisettes، اكيد 350 700 غرام. قال لي لقيت هشام مشغول مع الفان، كيما حالتي اوبتيلا راني en panne، قلت اعطيني اوبتيلا معاها نحب ال risque، خمم مدلي قال لي انت ما عندكش فم عندك ترمى. dédicace لخويا كريم الكانج. السلام عليكم يا شيخنا. وعليكم السلام ابني. والله يا شيخنا جيت كتبتي ليك والله درتها كحلة، درتها ما تندارش، درتها كبيرة خلاص، ما نعرف ولا كان ربي يغفر لي ولا لا. ولا ما يغفر لكش ربي يا ابني، يغفر لك ربي، الله غفور رحيم. بصح دوكا قول لي ça dépend واش درت، كي شغل عرفت طفله ها باينة، ها حبيتها بزاف هكا ونويتها الحلال، حبيت نخطبها، هيا كتب ربي وتواجدنا انا وياها في دارها وحدنا، وكنا نهضروا هكا وكيما كتعرفوا. تفضلوا. استغفر الله ولا حول ولا قوة. يا وش بيك يا وليدي؟ يا فين كنت تخمم؟ لازمك عباك تستغفر وتصلي وتصوم وتروح تطلب السماح من عند امها personnellement. ايه رحت لدارهم وطلبت السماح من امها وقعدنا نحكي وانا وامها وحنا نهضروا هكاك. تفضلوا. بابا استغفر الله وليدي، على بالك شو انت دخلت في دوامه بنين عزيز. يا فؤاد هذاك ماشي الامام تاع الجامع تاعنا. يا والله غير الامام تاع الجامع تاعنا، بصح شنو جاي يدير للسبيطار اسيدي؟ السلام عليكم الشيخ. الشيخ واش جيت دير لهنا للسبيطار؟ غير الخير. جيت نحلل السكر وليدي. يا ودي السكر حلال الشيخ، حلل لنا الزطله. انايا ندير له والو، انا جبتو صار جبدو. اي انا ندير له زيت زيتون. جبتو ودرت له زيت زيتون. إيه. شحال عيانة تبدا نهارك بوجه كلاستك. السلام عليكم يا ابناء، كيما على بالكم ما يخلص العطلة. اي وزيد هذه الاستاذة الصامته صباح ربي عربية، اللي ما خدمش الفصل الاول يخدم الفصل الثاني زي روحو. دوكا عندنا درس جديد في اللغة العربية، تبعوا معايا واكتبوا معايا تاريخ اليوم. تاريخ اليوم النهار الاول تاع القراية في عام جديد، ديما نعاود نفس الغلطة تاع كل عام، نغلط في تاريخ اليوم. شوف اسلام عندك la Coupe du monde la Coupe d'Afrique في 2022، الياورت اللي كليتها البارح تتبيريما في 2022، ال numéro تاع باباك يخلص ب 22، عندك باك في 2022، هجوم العمالقة يخرج في 2022، سيدي بالعباس ولايتها numéro 22، رانا 2022. تسمى هذا العام impossible تغلط في تاريخ اليوم، كلشي يخلص ب 22 2022 2022. اما اللي مريقله عمي موح، مرحبا بكم. الله يحفظك، بارك الله فيك. عندك القهوة جات بشوية. اي فؤاد، اي العروسة جات عندكم تطيح هو. يا هذه العروسة حطت القهوة والمغرف وراهي. هاي كي حطيتي لي القهوة هكذا نخلطها بالتاعي. اي بلع فمك الزامل الرخيص، راك في دار الناس. يا نقول لكم ايوا الا عطاو لكم الطفلة رواحوا قعروني. ما سمحي لي راهم حاطين عليا اليد. ها روحي الله يهديك مالك، ها روحي بركي ما تبلي فيا الله يهديك. ايوا تقبليها على خوك يديروا لها هكا، ها تقبلي عليه. Like you cut, G. بوليس ريح ولا بوليس. طاحت لي ريح. القينا القبض على جماعة من المتخدرين، من جبتوا السلعة؟ شكون هذا؟ خالتي هذه. واش راها تقول؟ ادعي لي، انا موالفه ادعي لي، هي موالفه. لا مامين، لا مامين، ميما، لا مامين، لا مامين. توحشاتها وقيله. ايوا سلة الرحم مليحة.